السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتابعين، كنتمنى يكون كل شيء بخير وعلى خير، وكل شيء يكون في صحة جيدة، وكل شيء يكون على خير. المهم اليوم إن شاء الله كنقدم لكم وصفة ديال علاج الربو أو الضيقة. إن شاء الله كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم، وكنتمنى تشاركوا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، وكنتمنى المشاهدين الجدد يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس لكي يصلهم كل جديد، لأننا نحن الحمد لله ديما مع الجديد، وديما مع الحاجة اللي كتنفع الناس، وديما مع الحاجة اللي مزيانة، والحمد لله. المهم اليوم إن شاء الله غادي نبداو في الوصفة ديالنا. بلا ما نعطلكم المكونات، غنحتاجو الثوم، نحتاجو الثوم، سنحتاج كذلك إلى القرنفل، القرنفل، سنحتاج كذلك إلى الحلبة أو الحلبة، سنحتاج كذلك إلى البصل الأحمر، البصل الأحمر، وسنحتاج كذلك إلى زيت العود، الطبيعي، زيت العود الطبيعي، ماشي ديال الحانوت، طبيعي. بسم الله على بركة الله. نقدم لكم طريقة تحضير الوصفة. هذه الوصفة اللي غادي تقاسم إلى قسمين. سنقوم بإعداد الوصفة الأولى التي سنقوم بشربها، ثم سنقوم بإعداد وصفة ثانية سنقوم بأكلها. الوصفة الأولى التي سنقوم بشربها سنشربها في الصباح الباكر، ألا وهي نأخذ القليل من القرنفل، قليل على هذا على شوية هذا الزيت اللي قليل منه، ونأخذ القليل من الحلبة على هذا القدر، ونضعه في كأس. في الليل قبل أن تنام تفعل هذه الطريقة، ثم تضيف إليه الماء، وتتركه في مكان نظيف بعد أن تحكم إغلاقه، هكذا، بعد أن تحكم إغلاقه وتتركه. وفي الصباح الباكر تنهض وتشربه هكذا. أما فيما يخص الوصفة الثانية، هذه الوصفة الثانية التي ستأكلها قبل أن تنام يوميا، ولو أنك أحسست بالراحة لا تقطعها لمدة تصل تقريبا إلى 3 أشهر، لا تقطعها نهائيا. سأريكم الآن الوصفة. ستأخذ الثوم وتقطعه أطراف صغيرة، وستأخذ البصل وتقطعه، ستأخذ تقريبا نصف بصلة كل يوم، نصف بصلة قبل أن تنام، نصف بصلة، وتأخذ قطعتين من الثوم، وتتركهم يطبخوا مع زيت العود، في مقلاة، وتقوم بأكلهم مع ذلك الزيت، مع زيت العود، يوميا قبل أن تنام لمدة 3 أشهر. مجربة هذه الطريقة وفعالة لمن يعاني من الربو ومن الضيقة أو ضيق في التنفس، إنها مهمة جدا له. نرجو من السادة المشاهدين الجدد
أن يشتركوا بقناتنا ويفعلوا الجرس لكي يصلهم كل جديد، ويدعمون بالإعجاب بالصفحة، ويشتركوا هذه الوصفة مع أصدقائهم. وأتمنى أن تروقكم، وأتمنى الشفاء للجميع. اللهم ربي شافي كل مبتلي شفاء لا يغادر سقما. اللهم ربي شافي كل مبتلي شفاء لا يغادر سقما. اللهم ربي شافي كل مبتلي شفاء لا يغادر سقما. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.